مساء الخير عليكم الزوف الاول. اليوم ندير لكم سلطة، سلطة بالمعجنات les pâtes. هادو les ressorts voilà، راهم شوية سخونين، بصح معليش الولاد حبوا ياكلوا. عندنا شوية تاع les pâtes، هذا شوية مقارون، عندنا ال thon à l'huile الكمية اللي تحبيها، عندي شوية خضرة voilà، surtout les enfants qui n'aiment pas les légumes مليحة. عندي شوية carottes râpées، شوية شلاطه، طوماطيش، maïs، les cornichons قطعتهم هكذا، شوية زيتون كحل، حتى الخيار رابيتو، شوية تاع الزيتون اخضر، زيتون اكحل. نديرو كلش مع بعض هكذا voilà. داخل السلطة تاعي مع les pâtes voilà هكذا. دوك نديرو شوية الخل هكذا، شوية خل، انا عيني ميزاني هكذا. درت ما درتش الملح خاطر الزيتون مالح، les cornichons مالحين. شوية زيت زيتون هكذا، شوية فلفل كحل ماشي بزاف، juste pour le goût برك هكذا. ندير هادوك جوج ال boîtes تاع ال thon، thon à l'huile bien sûr هكذا. ندير كلشي مع بعض هكذا. سلطة منعشه، اللي حابة دير بصل دير، انا ولادي ما يحبوش البصل. voilà سلطة مليحة. نديرها شوية مايونيز هكذا، شوية برك ماشي بزاف هكذا. نخلط كلشي مع بعض هكذا، ندوقها، نديرها في الفريجيدير تبرد، ومن بعد نولي نوريها لكم في الطبق التقديم. هيا السلطة تاعنا واجدة. درت شبحتها ب les œufs durs، ملالي دوفتيين، طوماطيش، سكراز، ديك شوية شلاطه voilà. ان شاء الله تعجب. voilà نمشي نمشي يدفع الداخل voilà تبنينان بنين مليح تصمت لعلي تيري الصيف. ان شاء الله تعجب. هم دينير الفوفات ان شاء الله. la vidéo يني راكم يدفوك بخير وعلى خير. bye bye.